الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم ما أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ولهم عذاب عظيم
ولهم عذاب عظيم ولهم عذاب عظيم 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 عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم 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 ولهم عذاب الحريق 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 عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق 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 عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق يوم القيامة عذاب الحريق يوم القيامة عذاب الحريق يوم القيامة عذاب الحريق يوم القيامة
يوم القيامة عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق قالوا حرقوه قالوا حرقوه قالوا حرقوه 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 قالوا اقتلوه أو حرقوه قالوا اقتلوه أو حرقوه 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 اقتلوه أو حرقوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نار الله الموقدة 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 نار الله نار الله نار الله الموقدة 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 سيصلى نارا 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 ذات لهب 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 سيصلى نارا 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 بسم الله يحرق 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 كل دين بسم الله يحرق كل دين بسم الله يحرق كل شيطان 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 بسم الله يحرق بسم الله يحرق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 الله لا إله إلا هو